السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم حبايبي؟ ان شاء الله الكل بخير. فيديو جديد سوق الغزل، لا تنسون اللايك والاشتراك. تحياتنا جميع المشتركين الطيبين. اخوكم محمد زبيدي من قناة محمد تي في، اتمنى لكم مشاهدة ممتعة. هذا سوق الغزل في بغداد. اليوم ما شاء الله السوق الساعة 6:30 الصبح، وخير من الله، ربي يحفظ العالم. شلون سعره حبيبي هاي؟ 15. هاي ب 15 نعناعه، وهاي لفاعل عندك؟ على 15. الوحدة على 15؟ هاي لفاعل وحده على 15. لا عاشت ايدك، خليهن على هاي الوضعية مالتهن. هذا مال زرع مو لفاعي؟ زراعي. زراعي الوحدة على 15,000. شلون سعر هاي البترة؟ 25. سعرها 25,000 هاي. هاي اسمها البوا الاوروبي. هنا اخونا من عشاق الافاعي، مروض قديم. عيني هذا عربيد؟ هذا العربيد بعد ما بالغ. هذا شلون سعره هذا؟ عربيد مخلف. شلون سعره هذا؟ هذا سعره 50. هذا 50,000. شوف في مجال نهايته؟ في مجال. موسى هذا يعضل. هذا موسى. هذا ايش قاعد عنده؟ عن نظيف. شوف ذا همين. يعضك وطلع بس موسى. هذا بلبل مال دياله. نهاية 600 هذا؟ 600. نهاية 600. نثيو فحل ذني؟ ذني نثيو فحل قطريات. نهاية 500؟ 500,000 وبهم مجال. ماعز قطري نثيو فحل 500,000 اثنيناتن وبهم مجال. ذني براهمة ذني 3 دجاجات وديك وياهم بيضاتهن 13 بيضة ب 350,000. براهمة لايت دكتورة، 3 دجاجات وديك وياهم بيضاتهن. هذني بيضاتهن اخوي؟ هذني بيضاتهن 13 بيضة، هن وبيضاتهن 350,000. بهم مجال؟ بهم مجال؟ وبهم مجال. 350,000 وبهم مجال. واحد على شقد حبيبي؟ 350. واحد على 350,000. واحد على 350,000. طاووس الهندي اثنيناتن بحله. نعامة افريقي زوج على 200. هاي النعامات الافريقية الزوج على 200,000. نعامات افريقيات الزوج على 200,000. هذا النيران بمايات وياهم بناتهن الكبار الزوج على 20. فرنسا بعيون الحمر هذا المدنفش الزوج على 20 دني الكبار، والصغار الزوج على 10. الكبار الزوج على 20 والصغار الزوج على 10. هذن الطيور ببيش؟ عيني الزوج على 10 والزناقي على 15. الزناقي ذني زوجهم ب 15 والتور على 10. يابا العربيات على شقد اليوم؟ الزوج 25 20 يصير نهايته. دجاجه وديك. دجاجه وديك نهايته على 20,000. على 20 للطيبين. ربي يحفظك. هاي الدجاجات بياضات؟ هاي الدجاجات كلها بياضات. ديك دجاجه نهايته على 20,000. هذا عربي. وهذا اخويا؟ هذا الزوج بخمسة، أربعة نهايته. زوج على خمسة بأربعة هم يرهم. لأن أفراخ عربيات، زوج على 4000. هذا عرب براسه. قفل على أربعة؟ قفل على أربعة ذني. زوج. أربعة. ذني حمام رينجو زوجهم 100,000. بشات الزوج على 15,000، والوز العراقي العادي الزوج على 30، وهذني كوبرا اثنين نثاية وفحل 150,000 ثلاثتين. كوبرا ثلاثة 150، وذني الزوج على 30، وذني الزوج على 15. حبيبي علاء منور. نهايته 15؟ نهايته 15,000، ما بي نقره مثل ما تشاهدون اخواننا الاعزاء. هاي النعناع الاليفة الوحدة على 15، اي وحده تعجبكم على 15. هاي النعناعه. قد بلف حبيبي؟ 10 حبيبي، 10 كتاكيت بلف. 100 ب5؟ 100 كتكوت ب 5000، 10 بلف. هذا اخونا الذهب، ان شاء الله تبيعهن كلهن يا طيب. هذا سنجاب اليف اخواننا الاعزاء، يم اخونا يوسف ابو عبد الله، رقم تليفونه موجود، اتصلوا عليه. شو تريدون عنده؟ سنجاب اليف نهايته 45، نهايته 45,000. لعوبه كلش حلو. هذا الدجاج الاحمر البياض، شلونك حبيبي؟ على خمسة؟ الوحدة على 5000. ايش قد عمرهن؟ العمر 7 اشهر، بياض، عمرهن صغير. هذني ديك دجاجه امها ترقيه بامريكي، هذا خشن اخواننا الاعزاء، زوجهن 40,000 وبهم مجال. بيد ذني هذني ب 50,000. هراتيات ديك دجاجه تايلنديات ذني عيني. هاي كاركه ب 40، هي وبيضاتها دجاجه هراتيه كاركه، هي وبيضاتها ب 40,000. ذني لك ذني الطيور؟ ايه عيني. هذا شنو؟ هذا دمكه، دمكه شربيلي. بيش هذا؟ هذا 25. دمكه شربيلي ب 25. ذني ب 30، ثلاثة ب 30,000. ذني زوجهن 50,000، نهايتهن؟ نهايتهم 50,000 ذني. جيبه هناك. حبيبي قول. الا ثلاثة ذني؟ اثنين حله ونثايه. نثيه واحدة. اثنين في حله ونثيه، على ايش قد؟ هنا على 225. الواحد؟ الواحد على 225، بس شوفنا اشكالهم فدوه. الواحد على 225. اثنين فحله ونثيه. عراقيات شلون سعر هذا؟ 35. هذا 35. كوكتيل اليف. 50. اخذ الباقي ايش بيك؟ نهايته بمجال 30 نهايته. قفل 30,000. ربي يرزقك يا غالي. جميل. ذني الكوكتيلات الاليفة. قفل على 30,000 الواحد. كوكتيلات اليفه. درة نيبالي صغار ذني، واحد على 300,000. درة نيبالي ذني صغار بعدهن. سعر الواحد 300,000. طبق شمالي زوج على 40,000 اليوم. نهاية الزوج 25. تعرف انه جن الفحل؟ زوج على 25 هذا القبج. بس ليش نهايته؟ كوبرا كندي نتيا وفحل نهايتهن 90,000 ذني. وهاي الديوتة هذا الزوج على 40. زوج على 40 ذني سلطانيات. زوج على 40,000. هم يتابعونك. نور عمو حبيبي وردة. اسبانيات هذا اللي زوجهم 75,000. سبرايت. اسباني سبرايت. الغالي ابو جعفر منور. يابا هذا البيض مال شنو هذا؟ انا مال كوشن مال براهما. بيض مال كوشن وبيض مال براهما. ليش البيضة؟ والله على 1000 وربع. الوحدة على 1000 وربع. هاي مال كوشن والبراهما. أربعتهن ب 5000. يستاهل اخونا الطيب، مباعن ذني بالخير والبركة. هنا الوحدة على 1000 وربع وذني مباعن. والله شلون سعر هذا؟ هذا 800. هذا $800. حلقة فضية مثل ما تشاهدون. ايش قد عمره هذا؟ سنة وثلاث اشهر. العمر سنة وثلاث اشهر. كاسكو افريقي. اليف مثل ما تشاهدون ما يستغرب. تعال. يطلع عادي من القفص؟ تعال. كامل الجنح مالته؟ لا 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 مخصوص. طير اليف وما يستغرب مثل ما تشاهدون. ابو كرار سوينا زحمة عليه. لا بخدمتك اني، خدمتك عزيز انا. نهايته 800؟ لا بي مجال. $800 وبي مجال. يعني تقريبا يطلع فوق المليون. حمام القمري يا كريم. زوج على 20,000. اي زوج يعجبكم على 20. حمام قمري يا كريم. هذني الغنادير زوج على 45,000. الوان حلوة. اي زوج على 45,000. كلها 50. بيعه واحدة على 50,000. بهن rainbow، بهن تركيبه rainbow. قفص واحد ذني اخوي؟ اي يا حبيبي. طواير وفحيل قفص واحد. 6 طواير 6 فحيل. العدد 12، 6 ب6. ربي يحفظك يا طيب. 65. هذني زوجهن 65,000، وهذني ابو رقيبه. الواحد على 12,000 ديوشه ابو رقيبه، وهذني اسبانيات سعرهن 65,000. شلون سعر اخوي؟ 40. هذا 40,000. كوشن black mottled بعده مخلف وكلش حلو. نهاية 40؟ لا بمجال. 40,000 وبمجال. هذا بوليسي؟ German لو شنو شو يسموه؟ German. German هذا. قلب القناة شو قناة محمد تيفي على اليوتيوب. الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك بدوي. هذا الشباب يا معود. هاي 200,000. شيرازية مو؟ اي شيرازية. قطة شيرازية. قطة شيرازية وياها أربعة؟ وياها أربعة بناتها. نهايتها 200؟ 200,000 وبيها مجال هي وبناتها. هذني وياها اثنين ملونات واثنين بيض مثلها. خليهن على راحتهن مبينات، عاشت ايدك. حجي هاي 200 يعني. هاي 200,000. هاي سعرها 200,000. تك وتك. العيون تك وتك. سعرها 200,000. قطة جميلة جدا. هاي 125. وهاي حبيب هاي 250 البيضة. وهاي الرصاصية 125. الشباب منورين ربي يحفظهم على راسي. باليوتيوب؟ على اليوتيوب قناة محمد تيفي. لأن كلهن بيش نهايتهن؟ 170,000. اسبانيات. اسبانيات 170,000. العدد 7. وإذا تلقطون منهن الزوج على 50. ليش زوجهن حبيبي؟ زوجهن 160. لامبرجيني. ديك دجاجة لامبرجيني اندونوسي 160,000. هذا الديك هاي الدجاجة. سمان ملكي الزوج على 7,000. السمان الملكي الانجليزي الزوج على 7,000. 150,000. دجاجتين وديك اسبانيات. اسبانيات دجاجتين وديك 150,000. هذا حمام نيجرو يسموه خروف. بيت زوجهم؟ زوجهم 100,000. حمام نيجرو. هذني 100,000 والاسبانيات 150,000. وي شلون سعره هذا؟ هذا سعره 350,000. جاتني نشرة الفيس؟ على اليوتيوب محمد تيفي. هذا ب 15,000. وذني القبج الزوج على 20. 20 ورقة. زوج على 20 ذني القبج. وهذا ب 15,000 وحده. عيني رضا على ايش قد؟ على 500 زوج. زوج على 500 قطريات. تفضل حبيبي تفضل اخوي. ماعز قطري زوج على 500. هذا سمان كاليفورنيا بيش؟ 61. سمان كاليفورنيا 61. والغنادير؟ الغنادير ب 75,000. الغنادير ب 75,000. والمينا؟ المينا ب 30. يا ابو اخونا مستعجل وعطلناه. واشوفك دائما على ممنون منك اخوي. محمد تيفي على اليوتيوب، ربي يحفظك يا غالي. يا مستر الزوج على 20,000. امايات الزوج على 20,000. سمان زوج على 3000. امايات بياضات زوج على 3000. هذا بيش هذا الحلو؟ هذا تم البيع. يستاهل الحجي. هذا دجاج الشعر السلكي، مايات كبار، ديك دجاجه على 70,000. زوج على 70,000. شلون سعر هذا حبيبي؟ على 35. شربه مي شربه. 35 وحده؟ ديك ب 35 هذا. كلش حلو. بلابل صغار على 22 اليوم وبي مجال. ديال 3/4. واحد على 22,000. وهذا على 20,000. هنا على 20,000 الواحد، وهنا على 22. هذا أكبر من عنده. هذا من 70,000. طيرة وفحل؟ طيرة وفحل ب 70,000 ذني. حمام مفوط. لا مستحيل. هذا الفحل الاحمر وهاي الطيرة. هذني زوجهم 200,000. اسبانيات هنداويات. اسباني هنداوي. نهايتهم 200,000. هذا الهنداوي الاسباني. هذني حمام king زوجهم 200,000. عندك هدهد؟ ابو جاسم وين موجود هدهد؟ هذا الهدهد. لا كول مال زق واحد استفاد من عندهن. هذني مال زاق، طيور رعاشات ومقلوبات يسموهن. رماني وبيتنجاني. اقل زوج 150. اقل زوج. اقل زوج سعره 150. واغلى زوج بيش؟ يعني اكو ب 300، بس انا ما عندي ذني اللي ببالك يعني الغاليات حيل. احسنت. حتى بمليون اكو زوج. هنا عندك على ايش قد؟ اغلى زوج انا عندي 200. هنا اغلى زوج عنده 200. 150. اكو 150 اكو 200. شلونك اخويا؟ شلون صحتك؟ هذا النشيني؟ هاي طيره وذاك الفحل. طيره وفحل چينيات. هاي الشهايد مالتهن. هاي مال طيره لورنزو، هذا جناية اجنبي معروف. وهاي شاطر طيره. وهذا الفحل حمام درجه اولى. وهذا الفحل كوبمان خطوطه وجانسون. هذني ما يفشلن اخواننا الاعزاء. شايفه. هذا اخوكم الطيب حبيبي ابو جاسم، ذهب صافي. الله ربي يحفظك، الله يعزك. اللي يريد حمام شهايد يجي عليه. احنا هنا هاي الوقفة مالتنا السوق يعرفون الولد. ذهب صافي بن عمي. هذني الزوج على 12,000 حمر. الزوج على 12,000 وبهم مجال. هذني زواج الصغار فرخات. زوج على 6، الزوج على 6,000. زواج الصغار فرخات. لان هاي تنباع، هذا ينباع بيش، هذا ينباع ب 4000. هاي تنباع. والكبار اللي عندك؟ الكبار على 5. الزوج على 5 الكبار. عمي ب 20 اخذها. هاي بس اخذها ب 20 عمي. ذنب ب10 وذنب ب10. هنا الزوج على 5 وهنا الزوج على 6. 3 ب10 وذنب. هذني بيعه وحده قفل على 15,000. طواير فحيل، مطوقات بسود. وذني البصمة على 12. ذني على 12. البصمة على 12,000. ما اقدر افهم عليه صوت يطلع. البصمة الزوج على 12، وهذني المطوقات الزوج على 15. دمكش روسي. عندك تيفي خالو. شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ زوجهم 150 ذني، دماكش روسيات. اخواننا الطيبين ومتابعينا ربي يحفظهم، سوق الغزل على راسي، نورتوا. هذني اراف الكيلوت صغار، زوج بالاج ب60 وذني البيض ب100. ارفلي كيلوت. يابا هنا المينا الافغانية، عيني على الجد اليوم 25 مفرد. اذا جملة 45 زوج؟ اذا جملة الزوج على 45، واذا مفرد الوحدة على 25. حسن الغوالي ربي يحفظهم، ابو فلاح الطيب ذهب صافي، تعالوا له يوم الجمعة. وهذا الورد شلونك حبيبي عمو؟ ليش هاي؟ 100,000. هاي 100,000. مينا ليفه تحكي هاي؟ هاي تحكي بيها منو؟ مينا عبود بوسه بوسه أليفه وتقلد الاصوات. هاي 100,000. هاي الكناريات على الجد ولو انقاطعت. التك ب 30، زوج 55. زوج على 55، التك ب 30. شلون سعره هذا حجي؟ 60. هذا 60,000 الهرات. هذا الدجاج المفتل زوج على 30,000. 70. دجاج مفتل. هذا كوجن شعر. لا تعطينا 2000. كوجن شعر زوجهم 50,000. انا على مدى خسرت والله ما بايع مالك. فحل ونثيه. نثيه وفحل كوبرا كندي. وز الكوبرا الكندي، هاي النثيه وهذا الفحل. طب عجيله عجيله 70,000. زوجهن 70,000. يمك 5. نثيه وفحل كوبرا كندي. تروح 3. هذا وحده ب90، وهذني مباعن ب90,000 نثيه وفحل. بالخير والبركة على خدهن. ذني مباعن ب90,000 وهذا وحده ب90. هاي زين. هذا ايش قد يوزن هذا حبيب؟ 7.5. يوزن 7 كيلوات ونص، نهايته 90 وحده؟ ايه. نهايته 90. الفسيفسه والديك الرومي. هاك هاك. هذني ببغاء براكيت زوجهم 100,000. حلال الحج متابعنا الطيب سيد مهند. سيد مهند من اهالي جسر دياله، تحياتنا له ولاهالي جسر دياله الطيبين. ربي يحفظك سيد. حتى لو تفرض تعمل عليه. على راسي سيد، منور يا غالي. الله يحفظك. هنا الكناريات المفتلات الزوج على 60 نثيه وفحل. وهنا العاديات الزوج على 50. نثيه وفحل الزوج على 50، وهنا نثيه وفحل الزوج على 60. إلى هنا نصل إلى نهاية الفيديو. إخواننا الأعزاء لا تنسون اللايك والاشتراك. تحياتنا جميع المشتركين الطيبين. هذا الفيديو الأول، راح ينزل إن شاء الله الفيديو الثاني، وبخدمة الطيبين.